بالخير يا احلى واغلى مشتركاتي على قلبي. نتمنى تكونوا كامل بخير على خير، نتمنى فيديوهاتي يلقوكم بخير. نقولكم حبيبات قلبي صحة فطوركم، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال يا رب العالمين. اليوم اخواتاتي جبت لكم هذه التحلية الرائعة، تحلية اللي اقتصادية، تحلية اللي اي بيت جزائري ولا اي بيت عنده هذا les jus اللي رايحين نصنعوا بهم هذه التحليات، يجوا اكثر من رائعين. تحتاجوا لا حليب، تحتاجوا لا كريمة سائله، ما تحتاجوا، شوفوا ما تحتاجوا حتى حيه اللي فيها كما نقولوا حنايا تكلفة. هنا خواتاتي نبداو كطبقه اولى وهي طبقه الليمون. عندي هنايا هذا الاخر كيسموه يا ربي الشربات تاعي تاع الليمون. درت كما لاحظتوا زوج كؤوس تاع الليم، ودرت هنايا ملعقة ونصف تاع فرينه. انايا نحوس التحلية تاعي تجي كريميه، نخدموا بالفرينه باش التحلية تاعنا تجي كريميه. لو كان نديروها بالمايزينا خواتاتي راح تجي الكريمة تاعنا يابسة. فهمتوا خواتاتي؟ تما الفرق بين الفرينة والمايزينا. الفرينة راح تعطينا الكريمة، تعطينا التحلية كريميه، والمايزينا راح تعطينا التحلية يابسة. هذه يا خواتاتي كما نقولوا حنا جامدة. راح نحطها هنا خواتاتي بعد دخل ديك الفرينة مليح مع الشربت تاعي، ودرت لها ثاني عطر الليمون كما لاحظتوا. راح ندخلها مليح المرة الاولى وبارد في بارد، ومن بعد نحطها فوق النار حتى تعقد معنا الكريمة تاعنا. صلوا حبيبه قلبي على النبي محمد عليه الصلاة والسلام وعلى اله واصحابه اجمعين. استغفر الله الغفور الرحيم واتوب اليك من كل ذنب عظيم. شوفوا خواتاتي في هذا المرحلة اللي تبدا تبقبق كما نقولوا حنايا الكريمة تاعنا، نطفوا ما نزيدوش نخلوها اكثر من هكا. فهمتوا خواتاتي؟ هكا باش تجينا كريمة كما نقولوا حنا تجينا خفيفة والقوام تاعها كريمي. هكا خواتاتي راح هنايا نطفي عليها اكيد النار، من بعد نشوفها هاي تبقبق معايا، ننزعها وراح نحطها في هذو les verrines. هذو les verrines خواتاتي اللي نخدم انايا بهم، نتوما خدموا باي verrine يكون عندكم. انايا عطاتني كهذا المقادير، عطاوني 3 تاع les verrines mais كبار، راكم تلاحظوا كي كبار. نتوما الا كان عندكم صغار راح تعطيكم حتى الستة تاع les verrines، الا كانوا les verrines تاعكم صغار. انا خواتاتي شادرت جبت هكا حاجة اللي تساعدني اللي يكون الفم تاعها كيما نقولوا حنايا هكا، شوفوا الفم تاعها كي جاي شغل خارج شوية باش يعاونني كي نحط في les verrines ما يدفقليش على les verrines تاعي، يقعدوا toujours نقيين. هذا هو المبدا تاع هذا الكاس ولا هذا الغراف اللي جبته، c'est pour ça اللي بغيت ندير فيه. نعاود نخلط خواتاتي شوية ونبدا نحط في les verrines تاوعي. راكم تسمعوا في اسراء يدير لكم في الموسيقى. يا رب العالمين ورانا في سيدنا رمضان، ولا تسمح فيا وراي محرومة من ذرية، نقولها يا ربي لا يعمر حجرك في هذا رمضان، وربي يا رب العالمين يستجيب دعواتنا ليك ولاي وحده محرومة من الذرية يا رب العالمين، واي وحده في قلبها حاجة ولا امنية ان شاء الله يا رب العالمين حققها لها في هذا سيدنا رمضان. رب العالمين ان شاء الله قال لك ادعوني استجيب لكم. كثروا اخواتي غير الدعاء، وربي هو كما قال لك لي كما قالك عالم بحال الانسان وعارف شكاين في قلبه. هذه يا خواتاتي هنايا شوفوا من بعد درت هذو الطبقة الاولى تاع les verrines تاعي، راح نبداو نخدموا الطبقة الثانية بنفس الطريقة. ثاني خواتاتي الطبقة الثانية غادي نديرها ذوق ال vanille، الاولى درناها ذوق الليمون، والثانية راح نديرها ذوق ال vanille. شادرت كاس ونص تاع حليب كما راكم تلاحظوا هكا، راح معاها شنزيد نزيد ملعقة تاع فرينه، عفوا ملعقة ونصف ولا زوج معالق تاع سكر، كل وحده والذوق تاعها. هي ملعقة ونصف تجي حلوة مليحة، تجي حلوة بصح الكاين بزاف يبغوا الحلاوة اكثر من كما قال اكثر من حدها، ما تجيش تجي اصلا كون كثروا السكر تجي تقام. لا بغيتو ما ديروش ملعقة ونص ديروا زوج مغارف. هذه يا خواتاتي ندير ملعقة تاع فرينه وندير كما لاحظتوا la vanille poudre. لا كان عندكم liquide كي تقلعوا الكريمة تاعكم من فوق النار ديروا la vanille تاعكم liquide. انايا درتها ملي كانت عندي بوط درتها مع الاول. نقعدوا نخلطوا خواتاتي نفس الطريقة كالطريقه الاولى حتى يبدا يغلي معنا الخليط ويبدا يدينا في هذوك يبدا يبقبق معنا كما قال لك هكا. نبدو نحطوا في الطبقة الثانية فوق الطبقة الاولى، من بعد تكون تماسكت وشدت روحها. خلوها غير برا خواتاتي هكا. كي تفوت 5 دقائق على الطبقة الاولى روحوا صلعوا الطبقة الثانية بهذه الطريقة. تجي والله يا خواتاتي واحد التحلية رائعة، واحد الذوق منعش، ذوق مخلط ما بين الليمون ما بين ال vanille ما بين ال fraise، رائع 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 رائع. ان شاء الله يا رب العالمين تجربوه وينال اعجابكم. هنا خواتاتي كان عندي ثاني jus تاع. تاع ال fraise. درت كاس ونص كما راكم تلاحظوا تاع ال jus تاع ال fraise، ودرت ملعقة تاع فرينه، ورايحه نخلط بارد في بارد. ما نديروش السكر في الطبقة تاع الليمون، الطبقة تاع ال fraise، لاخاطش ال jus وهو اصلا حلو. هنايا راح نديرو غير السكر في الطبقة تاع ال vanille تاعنا. لا بغيتو تصنعوا ديك الطبقة تاع ال vanille بال flan تاع ال vanille، وكان ال flan تاعكم ابيض ما ديروش ثاني السكر، تستغنوا على السكر. نحطها ثاني فوق النار، وكي تبدا تبقبق معانا رايحين ننزعوها اكيد، ورايحه نحطها كما نقولوا حنايا كطبقه ثالثة. راكم تشوفوا راني خلطت فيها حتى تبدا تغلي معايا هكا خواتاتي في هذا القوام. رايحة ننزعها. ما حطيتش خواتاتي معاكم اليوم وصفه، لاخاطش علاه كان باقي لي الماكلة من البارح، c'est pour ça اللي ما حطيتش. الحمد لله كانت باقيتي خير الله، ما كليناش بزاف وكان باقي. انايا ما نكذبش عليكم ما نبذرش، ما نبغيش نبذر حاجة عندي نكملها، حاجة ما عنديش نوض نصنعها. هذه يا خواتاتي خاطر نديروا وصفات، خاطر نديروا تحلية، خاطر نديروا معسلات. ان شاء الله راح ندير لكم معسلات ثاني ان شاء الله يا رب العالمين. برك ما تنساونيش بهذاك ال j'aime الحلو من يديكم، partage خواتاتي، وتفعيل زر الجرس اللي ماهوش مفعلين زر الجرس. اول مرة دخلوا قناتي، ربي يستركم، ربي يحفظكم في هذا رمضان، وربي يحقق امانيكم. دعمكم خواتاتي بهذاك ال j'aime، وخلوا لي كلمة طيبة commentaire باش تحفزوني على الاستمرارية خواتاتي، وباش يبان وصفاتي في صندوق البحث. فضلا حبيبه قلبي، فضلا فضلا، ربي يحقق امانيكم. راني كما قال لك راني ندعيكم من اعماق قلبي، اقسم لكم بالله يا خواتاتي ندعيكم من اعماق قلبي. وقفوا معايا هذه الوقفة ولا هذه المبادرة اللي توقفوها معايا، ان شاء الله تلقاوها في ميزان حسناتكم. هنا خواتاتي شجبت شوية شيكولا بيضاء، والتزيين يبقى اختياري. كما نقولوا حنايا وسيتها شفتوا هذيك اللي نقوا بها البطاطا، هذاك الخدمي ذاك اللي نقوا به البطاطا، قعدت نضرب فيها من فوق هكا تحت حتى تعطي هذه الاشكال. درتها فوق التحلية تاعي وزيتها هكا بحبات تاع ال cerise، قلت لكم والتزيين يبقى اختياري. ان شاء الله يا رب العالمين خواتاتي وصفتي نهار اليوم تنال اعجابكم تنال رضاكم. هذا هو خواتاتي في شكلها النهائي. ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم. نقول لكم حبيبات قلبي ان شاء الله ربي يحقق امانيكم، ان شاء الله يشفي جميع مرضانا ومرضى المسلمين ويرحم موتانا موتى المسلمين. شوفوا الطبقات كي جاو يبانوا، ولا الصفر مع الابيض مع هذاك ال rose ولا هذاك الموف، جاء اكثر من رائع. نقول لكم حبيبات قلبي تهلوا لي في رواحكم، الى فيديو اخر.